Bonjour, aujourd'hui dans une nouvelle séance de la comptabilité générale, on va étudier la troisième chapitre, les comptes de gestion, comptes de produits et charges, CPC. La deuxième partie, on va commencer par la notion de charges. Alors, c'est quoi les charges? Définition. Les charges sont des sommes versées ou aversées par l'entreprise en contrepartie des biens et des services qu'elle obtient des tiers fournisseurs ou autres. شنو قال لنا في التعريف؟ قال لك شنو هما لي شارج هما الرسوم. هذوك لي شارج هما عبارة عن مبالغ مدفوعة أو لا التي ستدفعها الشركة مقابل السلع أو الخدمات التي تحصل عليها. بحال مثلا الفورنيسور كيصيفط المقاولة لونتربريز السلعة هي خصها تخلصها. هذيك السلعة بحال مثلا اشا دو مارشانديز، حنا شرينا المارشانديز السلعة، هذاك المارشانديز كتعتبر شارج، ولي شارج كينتميو لكلاس 6. الا مشيتو للبلان كونطابل في كلاس 6 كتلقاو كونط دو شارج. قلنا كاين الفورنيسور وكاينه لونتربريز. الفورنيسور هو المورد اللي كيصيفط السلعه لونتربريز، ولونتربريز هي المقاوله. الوغ شنو كيعطي الفورنيسور لونتربريز وفي المقابل شنو كتعطي لونتربريز الفورنيسور؟ هاد لي فلو ضروريين خصكم تقيدوهم او تسجلوهم في الكاي دو كور ديالكم. الوغ الفورنيسور كيعطي لونتربريز دي بيان اي دي سيرفيس، كيعطيهم دي بيان ولا دي سيرفيس، اولا يقدر يعطيها دي بيان اي سيرفيس. في المقابل لونتربريز كتعطيه سوم فيرسي و افيرسي، مثلا كتخلصوا بالفلوس. قلنا الفورنيسور كيعطي لي بيان اي سيرفيس لونتربريز، وفي المقابل لونتربريز كتفيرسي ليه سوم افيرسي و افيرسي. اكزامبل ديال لي شارج، عندنا اشا دو مارشانديز، حنا شرينا السلعه، هاد اشا دو مارشانديز كتنتمي لا كلاس 6 ديال لي شارج. ثانيا عندنا البايمون دي سالير، خلصنا العمال، حتى هي كتعتبر شارج. ثالثا انتيغي فيرسي و ديبيتور. رابعا بايمون دو لويي، خلصنا مثلا الكرا. الوغ لي شارج قلنا كينتميو لكلاس 6. كاينين عندنا 61 اللي هي شارج ديكسبلواتاسيون، كاينه عندنا 63 شارج فينانسيير، كاينه عندنا 65 شارج نون كورون. غتاخدوا معايا الان البلان كونطابل ديالكم، غتمشيو معايا اول رقم عندكم اللي هو 61 شارج ديكسبلواتاسيون. هذيك شارج ديكسبلواتاسيون كتنتمي ليها 61 واحد، 61 جوج، 61 3، 61 4 اوتر شارج اكسترن. كاينه فيها امبو اي تاكس، كاينه فيها شارج دو بيرسونيل كتنتمي ليها عاوتاني اوتر شارج ديكسبلواتاسيون، دوتاسيون ديكسبلواتاسيون. من بعد كتبدا لينا 63 اللي هي شارج فينانسيير. برافو، فيها 63 واحد شارج دانتيغي، كاينه فيها عاوتاني بيرت دو شونج 63 3، كاينه فيها 63 8، 63 9. ملي كنساليو 63 9 كتبدا لينا 65، هذيك 65 هي شارج نون كورونت. كاينه عندنا 65 واحد، 65 6، 65 8، 65 9. من بعد كتبدا لينا 67 اللي هي امبو سور لي ريزولتا. اذا الان تعرفنا على ان لي شارج اللي كينتميو لكلاس 6 كاينين فيهم لي شارج ديكسبلواتاسيون، كاينه لي شارج فينانسيير، اي كاينه لي شارج نون كورون. تري بيان. فونكسيونمون دي كونت دو شارج، هذا عباره عن كونت شيماتيك. الا كنتو عقلتو قلنا في لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل، قلنا بالنسبه لي كونت داكتيف classe 2 et classe 3 et classe 5, surtout la rubrique 51, كيتاوغمونطاو في الديبي وكيديمينيو في الكريدي.
كيتاوغمونطاو في الديبي، كيتزادوا في الديبي وكينقصوا في الكريدي. بينما لي كونت دو باسيف كلاس 1 et classe 4 et classe 5 la rubrique 55 كيديمينيو في الديبي وكيتاوغمونطاو في الكريدي. كيكون العكس، كيديمينيو في الديبي وكيتاوغمونطاو في الكريدي. بالنسبه لي شارج كيتبعوا نفس القاعده ديال لي كونت داكتيف، حتى هما كيتاوغمونطاو في الديبي وكيديمينيو في الكريدي. عقلوا عليها، مثلا درنا اشا دو مارشانديز، اشا دو مارشانديز يعني تزادوا عندنا لي شارج في غادي نسجلوها نحطوها في الديبي. كانت عندنا مثلا اشا دو مارشانديز نحطوها في الديبي. انا عطيتكم غير مثال، قلنا بان لي كونت دو شارج كيتابعوا نفس القاعده ديال لي كونت داكتيف، كيتاوغمونطاو في الديبي وكيديمينيو في الكريدي. Les comptes de charge augmentant au début et diminuant au crédit. Ils sont généralement de solde débiteur. Très bien. Exemple, juge أمثلة. Si on achète des marchandises, le compte de charge à débiter est قال لك مثلا الا شرينا السلعه درنا achat de marchandises، اش من كونط غادي نخدموا به؟ غادي نخدموا 61 11. خذوا معايا لو بلان كونطابل ديالكم، سيروا 61 11 كتلقاو achat de marchandises. achat de marchandises هاد الكونط كنسجلوه. لا درنا achat de marchandises كنديروه في لو كونط شيماتيك. achat de marchandises دائما كنديروا دي كتعني الديبي و سي كتعني كريدي. بما اننا درنا achat de marchandises يعني شنو؟ واش تزاد ولا نقص؟ برافو، تزاد عندنا، يعني غنسجلوها في الديبي. قلنا بان لي كونط دو شارج كيتاوغمونطاو في الديبي وكيديمينيو في الكريدي. ناخذ le deuxième exemple. Si on paye le loyer, le compte de charge à débiter. مثلا خلصنا الكرا، هذه شارج تزادت عندنا، يعني في غادي نسجلوها. كنديروا لو كونط شيماتيك ديالنا دي اللي كتعني الديبي والسي كتعني الكريدي. غادي نخدموا ب 61 31 لوكاسيون اي شارج لوكاتيف. هاد بايمون دو لويي الا خلصنا الكرا كيدخل في لوكاسيون اي شارج لوكاتيف. خذوا معايا لو بلان كونطابل ديالكم، سيروا ل 61 31 61 31 غادي تلاقاو فيها لوكاسيون اي شارج لوكاتيف. كنسجلوه في الديبي حيت زادت عندنا هاد الشارج. ناخذ هاد لو غومارك. Un compte de charge est en principe débité par le crédit d'un compte d'actif ou de passif selon le cas. على حسب القاعدة اللي عندك. كنتمنى تكونوا فهمتوا لا بارتي ديال لي شارج. الآن غادي نمروا لا بارتي ديال لي برودوي. تابعوني في الفيديو القادم مع لي برودوي.